عليكم المتتبعين ديالي الافاضل، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيده، وتحية كبيرة لكم سواء كنتم داخل او خارج ارض الوطن. وما نساوش اخواننا الاشقاء سواء جزائريين او توانسة او ليبيا او مصر وفي انحاء العالم باسره، تحية كبيرة كبيرة لكم. كنشكركم على الدعم ديالكم، على الكومونتيرات الزوينين بحالكم اللي كتخليو لي دائما، اللي كيفرحوني، وان شاء الله اللي غادي يخليوني نستمر ونزيد القدام والعائلة ديالنا تكبر اكثر فاكثر ان شاء الله يا ربي العالمين. فيديو اليوم غادي نشارك معكم المشتريات ديالي اللي شريت من ازرو في اخر يعني زيارة ليا دار ام حليمة وعائلتها. تحية كبيرة كبيرة ليها من هذا المنبر، كنقول لها توحشتك ام حليمة، والله قسم بالله العشرة ديالك ما غاديش نساها طول حياتي. المهم اليوم غادي نشارك معكم المشتريات ديالي، وكنتمنى تعطوني الاراء ديالكم في الذوق ديالي واش عجبكم ولا لا. المهم بسم الله على بركة الله غادي نبدا. اول حاجة شنو خديت ليا هنا؟ خديت هاد، اكيد غادي تكونوا شفتوهم في موقع التواصل، راه معروفين هاد الجلبات هادو، كيجيو سخانين صراحة ومزيونين هكا، يعني نشتيوه. ها هي كيجيو هكا على هاد الشكل طوال، كتجي فيهم هاد الطريزه هادي في الوسط ديور، وعندهم القب. هانتوما خديت هاد اللوين هذا وخديت له هاد الشال هذا. هانتوما شوف غادي يبان لكم، غادي نقربوا لكم الكاميرا. هانتوما كيجيو فيه هاد العقيقات هنا القدام، شي حاجة مزيونه في اللون ديالو. بالنسبة للجلابه الثانية اللي خديت منهم صراحة جوج، عجبوني لحقاش جاوني سخونين وعمليين هكا للسخره، يعني هكا توصلي بها الدراري للمدرسة، يعني شي حاجة اللي مزيونه. يديهم كيجيو طوال على هذا الشكل، هانتوما حتى هي بالقبيض. المهم راه نفس الثوب نفس الشكل، غير الالوان اللي مبدلين. وخديت معاها هاد الشال هذا، يعني ال dégradé ديالو. كذلك خديت واحد الكسيوه سخيخنه صراحة، هانتوما هذا هو الشكل ديالها، عندها الدونتيل هنايا في الصدر، وجاية هانتوما وجاية طويلة وباليديدات طوالين. نتوما كتعرفوني دائما كنبغي الحاجة طويلة وعريضه ومستوره. هانتوما خديت مع هاد، المهم هاد ال body collant ديالو هادو ديال الداخل، شي حاجة مزيونه عاوتاني. هانتوما وسخيخنين، خديتهم تقريبا في اللون ديال الكسوة. هذا الكولون هادو كيجيو تحت، يعني تحت الحوايج سخيخنين. هادو بالنسبة للمشتريات اللي خديت ليا. كذلك خديت واحد بيجامه 3 pièces. هانتوما بالنسبة لهاد البيجامات راه خديتهم من عند سفيان اللي في ازرو، اللي كتقدى منه ام حليمة وعائلة ام حليمة، راه معروف ازرو، كيتقداو عليه دائما البنات، وراه هما اللي وراوه لي نيت. كتمشات معايا، المهم كانوا مشى معايا البنات اللي وراو لينا المحل، وخديت منه الزهرة بعدا والبنات. هذا السريول ديالها في ال gris، وهذا ال peignoir ديالها صراحة مزيونه وسخيخنه. هانتوما ال peignoir ديالها كيجي يعني طويل تحت الركبة، هانتوما عرفتوا واش كيبان لكم ولا لا. هانتوما فيه القاب مغلف يعني الثوب ديال السروال، وهذا الحزيم ديال ال peignoir. بالنسبة للبيجامه، البيجامات اللي جبت للبنات انا غادي نشاركهم معكم. ها هما راه كيما جبتهم صراحة، راه مازال l'emballage ديالو، كل وحده جبت لها طبعا ال taille ديالها. هذه هي البيجامه الاولى ديال البنات، هانتوما غادي نقربها لكم تشوفوها. صراحة عنده الحويجات فنين وسخيخنين وحاجه qualité. هذا السروال ديالها هانتوما صراحة عنده جويبات، والثوب ديالو رطيطب وسخيخن. وهذا ال peignoir ديالها هانتوما راه كيما جبتهم راه باقيين مطويين في l'emballage ديالهم. peignoir في ال gris هانتوما، وفيه هاد الطريزه هادي او هاد مونيكو هذا اللي يعني في الثوب ديال السروال وفي التريكو. هانتوما الحزيم ديالو. بالنسبة للبينوارات كيجيو طويولين يعني حتى الركبة. هذه البيجامه الاولى. المهم بلا ما غنقول نذكر الاسماء. المهم كل وحده عزلت البيجامه ديالها وجبت لها يعني ال taille ديالها. هذه البيجامه الثانيه، هذه نفس الشكل ديالي اللي وريتكم دابا، هذيك في ال rose وال gris، الا هذه في ال blanc cassé وال gris. هانتوما ها هي كتجيب اليدين طويله، وهذا السروال ديالها. هانتوما السروال في ال gris، ها هو حتى هو سخيخن. وهذا هانتوما peignoir ديالها، ها هو عنده جويبات وبالقب، ها هو قب مغلف، صراحة سخيخن، غادي ينفعهم في البرد ان شاء الله الشتوى. الله يرحمنا ويعطينا شتيوه على قد نفع يا رب العالمين. وهذه بيجامه اخرى نفس الشكل، بدلت ليهم غير الالوان. هانتوما هذه في الابيض الكرونه. المهم كل وحده جبت لها اللون ديالها المفضل اللي كيعجبها. هذه تريكو ديالها، هانتوما فيه طريزه الكرونه. وهذا السروال ديالها حتى هو كما قلت لكم ثوب مزيون ومقطن ورطيطب. ودابا غادي نشارك معكم البيجامه الاخيرة ديال اخر العنقود من لوكا. هانتوما خديت لها بيجامه deux pièces، هانتوما ها هي جاية صراحة مزيونه حتى هي، واحد التويب مقطن ورطيطبه. هانتوما الجديدات ها هما مجموعين. ها هي خديتها لها في الابيض، لحقاش عندها يعني بيجامات في الالوان ما عندهاش في الابيض، هاد الخطرة جبتها لها في الابيض. وهذا السريول ديالها، هانتوما السريول ديالها كيف عامل. عفوا قلبته، غادي نقلبو. هانتوما السريول ديالها كيف عامل، حتى هو فيه جويبات. هانتوما عنده لاستيك من هنا، صراحة شي حاجة مزيونه حتى التويب. هانتوما كتشوفوا الثوب، ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا، يعني التويب ديالو مزيون فيه داك مربعات. صافي بالنسبة للبيجامات خديت لهم كذلك بونطوفات للدار هكا سخيخنين يلبسوهم في الدار، وكذلك هكا صنيدلات ها هما يعني زوينين عمليين هكا للدار. ها وحده اخرى لون اخر، صراحة خديت ربعه، جوج راه تلبسوا ما وريتهم لكمش، هادو مازال ما لبسوهمش، هما اللي شاركتهم معكم. بالنسبة شاركت معكم الفيديو يعني في افران، غنجلس باش تشوفوني الفيديو اللي تفرجتو يعني في افران، شاركت معكم يعني قبل ما نوصل لدار ام حليمة، شاركت معكم نهاري في افران. هادو كنت خديتهم القهوة اللي كنا فطرنا بها، كانت واحد السيدة كتبيعهم وخديناهم. ها هما يعني ديكورات هكا، هانتوما هذه ديال كاغيط، ها هي مكتوبة فيها افران، ها هي هنا وهنا. هانتوما هذه الاولى، كذلك خدينا هذه، صراحة بنتي هي اللي خداتهم ماشي انا، نسرين كانت يعجبوها، جبت الديكور ديالها وخداتهم. هذا الكوخ يعني جاي بحال الشكل ديال البني ديالهم ديال افران، هما كيديروا هذا الشكل هذا. هانتوما يعني ديكورات هكا تذكار من مدينة افران. كذلك كان كاين هذا الديكور هذا عاود، هانتوما مكتوبة فيه افران، ها هو هذا، لا ما كيتحلش كديكورات وصافي، كتحطيهم هكا فوق. كاين واحد اخر عاوتاني، ها هي. المهم خدات ربعه. اذا هادو هما المشتريات ديالي، شاركتهم معكم، كنتمنى يعجبوكم. اما بالنسبة لل cadeau ديال مول الدار راه حتى هو ما نسيتوش، وكنقول لهم المنبر شكرا جزيلا لك، لانه هو الظهر، هو السند، هو اللي كيدعمني، هو اللي كيشجعني، سواء في الحياة العادية، سواء في يعني في اي حاجة درتها، دائما كنلقاه بجنبي، كنقول الله يطول لك في العمر، يا ربي امين، ويخليك تاج فوق راسي. راه ما نسيتوش، لحقاش ملي مشيت عند سفيان. اللي كيبيع في ازرو، لقيتو كيبيع غير الملابس النسائية فقط، الملابس ديال العيالات، ما كيبيعش الملابس ديال الرجال. Donc درت له واحد la commande، هو راه اصلا ما عرفش اشنو شريت له شنو درت له. ان شاء الله مي غادي توصلني، غالبا غتوصلني الاثنين او الثلاث، غادي نشارك معكم الهدية ديالو. على داكشي ما حطيتهاش مع الهدايا ديال دابا كما قلت لكم. هادشي ما كان، وكنتمنى تعطوني الراي ديالكم في الذوق ديالي، واش عجبكم ولا لا. وهذا ما كان البنات، وهنا وقيله غادي نخليكم ونودعكم على امل اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات القادمة. انتظروني ما تمشيو فين، مع السلامة.